شكون فينا ما كيعرفش هاد اللعبه اللي سميتها غراني؟ وشكون فينا اللي ما لعبهاش؟ لعبه كلها رعب وحماس وكتخلي الادرينالين يجري في الجسد ديالك. ولكن الا قلت لك ورا هاد اللعبه كاينه واحد القصه ديال واحد البنيه صغيره، وهاد البنيه هي اللي غتكبر وغتولي غراني، ومن بعد قصتها غادي تقاد بها هاد اللعبه. هاد القصه غادي تخلي عقلك يطير من كثره الفضول والتساؤلات. قصه هاد البنيه هي قصه عجيبه وغريبه، وغتكون القناه ديالنا هي اول قناه عربيه غتتكلم عليها. كيفاش ولات هاد البنيه في هاد الحاله؟ اجيو نعرفوا القصه الكامله. ودابا هاد السيده اللي سميتها غراني تولدات في مدينه اسكوبادا في الاوروغواي. والديها ما خدامينش وكانوا كيعيشوا في الفقر، وباش يدبروا شويه ديال الفلوس كان باها كيبيع المخدرات. وراكم عارفين العالم ديال الجريمه كيدي بنادم لشي طريق اللي كيندم عليها من بعد. واحد النهار غراني جالسه في الدار، كان عندها 10 سنين في ديك الوقت. تدخل باها هاز في يديه باليزه ديال الفلوس، قال لهم باللي سالا شي خدمه مهمه ودابا يقدروا يعيشوا بكرامتهم. المهم هي هذيك، شدوا الطياره من الاوروغواي لرومانيا وشراو دار وسط الغابه وبقاو عايشين فيها بوحدهم لمده ديال 5 سنين. غراني ما كانش كتمشي للمدرسه، والاب ديالها ما عمرو قال ليها الحقيقه باللي راه سرق الفلوس من عند البزنازه اللي كان كيبيع ويشري معاهم، وهذا الشيء اللي غيخليه يغبر من الاوروغواي ويجي يسكن في رومانيا وسط الغابه، حيت هما اللي الفلوس بلا شك كيقلبوا عليه في امريكا الجنوبيه. وهذا الشيء علاش دبر على اوراق مزورين وعمرو ساق شي طوموبيله في رومانيا. وغراني ما كانتش كتمشي للمدرسه، غير امها اللي كانت كتقريها في الدار. ويمكن دابا توضحات لكم الرؤيه وفهمتوا شويه معنا القصه، ولكن اللي غيوقع هو شي حاجه اللي ما غيتخيلهاش العقل. واحد النهار غراني ووالديها جالسين في الدار في امان الله، كيدخلوا عليهم كليكه ديال الرجال لابسين ماسكات. غراني كانت خايفه بزاف وكان عمرها في ذاك الوقت 15 عام. دوك الرجال كانوا هازين الكلاشينكوف والفراده، واحد منهم كيبان باللي هو الرئيس ديال هذه العصابه. قرب من الاب ديال غراني وسولو فينا هي الفلوس. الاب ديال غراني ناض وقال ليه راها في المجر، تسناني نجبدها لك. مشى الاب ديال غراني وحل المجر، وهنا غتوقع الكارثه والاحداث غتقلب راسا على عقب. الاب ديال غراني في عوض ما يجبد الفلوس غادي يجبد واحد العصا ديال البيسبول، وبالزربه غادي يضرب الرئيس ديال العصابه للدماغ وغادي يبقى يهرس ليه في دماغه. ولكن في نظركم اش غيوقع دابا؟ بطبيعه الحال العصابه كامله وجهت سلاحها لغراني ومرته. غراني شافت الديكور وهي تهرب من واحد الغار صغيور كانت كتلعب فيه ديما، خرجت لبرا وبدات كتجري وكتغوت. العصابه كانت تابعاها من اللور، ولكن بقات كتجري وهي ما عارفاش راسها فين غاده. ومن مور 20 دقيقه ديال الجرا قررت انها توقف باش تستريح، حيت حسات باللي العصابه راهم رجعوا بحالهم. وهي واقفه كتسارح بانت لها واحد الدار وسط الغابه، كيبان باللي دار مهجوره، ويمكن كتحسوا بالفضول شنو غادي يوقع ليها في هاد الدار. غنقول لكم باللي اللي غيوقع ليها في هاد الدار هو شيء رهيب لواحد الدرجه اللي غتخليك ما تنعش. غراني دخلت لهاد الدار وما لقات فيها حتى شي واحد، وبانوا ليها غير تصاور معلقين في الحيوط. شويه كيبان ليها راجل ومرته جالسين كياكلوا. الراجل سميتو تشارلي ومرته سميتها ايفا. هاد السيد ايطالي وخدمته هو رسام. كانوا جالسين كياكلوا سباكيتي الطاليانيه كيف ما كتعرفوا، وملي شافوا غراني رحبوا بها وعطاوها تاكل. المهم هي هذيك البنت ارتاحت وعاودت ليهم داكشي كامل اللي وقع ليها من طق السلام عليكم. الراجل ومرته بقات فيهم غراني بزاف وقرروا انهم في الصباح يعيطوا للبوليس، ولكن واحد اللعنه كانت كتسناهم، وتا واحد ما عارف اش غيوقع لهم. ربما غتجي في بالكم افكار، ولكن محال توقعوا اش غيوقع بصح. شي واحد اللي كيتسناهم غير باش ينعسوا باش يصفيها لهم كاملين. هاد الشخص اللي معاهم هو كروسو، مرات شارلي الاولى، ولا نقولوا الشبح ديالها هاد المره هو اللي باقي في الدار. ملي نعسات غراني وتشارلي وايفا بدات كروسو كدير صوت بحال شي حيوان، وبدات كتطلق اصوات غريبه. غراني سمعت الصوت وهي تنوض وفتحات الباب، وهي تبان ليها كروسو قدامها، راس رهيب كيخلع حاضيها، وقالت ليها كروسو بواحد الصوت اللي كيخلع هربي. غراني شداتها بجريه وسط الغابه وهي كتسمع الغوات من موراها. كروسو ما كان عندها ما دير بغراني، هي كانت باغا غير تشارلي ومرته باش تنتقم منهم. كروسو غادي تقتل تشارلي وغيولي حتى هو شبح في ديك الدار. المهم نرجعوا لغراني اللي بقات كتجري وهاربه وكتطلب من الله يبان ليها شي طريق في وسط ديك الغابه. وملي صباح الصباح لقاوها البوليس في واحد الطريق في الغابه وداوها للكوميساريه وعاودت لهم داكشي كامل اللي وقع ليها، ولكن ما قالت لهم والو على اشنو طرا في ديك الدار المسكونه. واش في نظركم هذه هي النهايه ديال القصه؟ لا خوتي،
غير تسناو. الامور غادي تخرج على السيطره ملي البوليس فكروا باللي غراني ما عندها حتى شي واحد وداوها لدار ديال الايتام، وتما غادي تبقى حتى توصل ل 18 عام. وملي غادي تولي حره غادي تبدا واحد الخدمه في واحد القهوه وتبدا تجمع شويه ديال الفلوس. وفي واحد النهار قررت باش تمشي للدار اللي ماتوا فيها والديها واللي هي دارهم في الاصل. دخلات لقات الدنيا كلها مخربه ومازال كيف ما كانت، نفس البلاصه اللي ماتوا فيها والديها، كل شيء باقي تما وحتى حاجه ما تغيرات، ومازال حتى ديك العصا اللي قتل بها باها الرئيس ديال العصابه. غراني كانت كتعرف تدوي مزيان مع الناس وكانت كتخدم في واحد الخدمه جديده اللي هي طباخه في واحد الريستورو هاي كلاس. غراني بدات كتجمع الفلوس وتخزن شحال ما قدات، وفي نفس الريستو غادي تتعرف على واحد الدري اللي خدام معاها سميتو غريمبا. هاد الدري غادي يخطبها من مور شهور قليله. يمكن القصه بدات كتزيان ولكن اللي جاي راه صعيب. هاد غراني راسها راس الغريب كيف تنقولوا. غراني وغريمبا بداو كيجمعوا الفلوس وقرروا انهم باش يتزوجوا ويقادوا ديك الدار اللي كاينه في الغابه ويسكنوا فيها. حنا داويين على الدار ديال غراني. من بعد ما استقروا في ديك الدار دازت واحد المده وولدوا واحد البنيه اللي سماوها انجيلين. واحد النهار خرج غريمبا كيدور في النواحي ديال الدار وكيستكشف المناطق، وعرفتوا اشنو غيلقى في الطريق ديالو بالصدفه. بانت ليه ديك الدار المسكونه، قال في راسو ندخل ونشوف اشنو كاين تما. وغير دخل بانوا ليه بزاف ديال السيكان وفيهم الفلوس. مشى بدا كيهزهم ولكن غير اجي وفلت من العقاب. خرجات ليه كروسو من الظلام وضرباتو ضربه في صدره. والمشكل غراني عمرها ما عاودت لغريمبا على هاد الدار المسكونه وشنو وقع معاها فيها. واليوم غريمبا طاح في الفخ وخرج هارب من ديك الدار المسكونه، ولكن طاح في النص ديال الطريق ومات بسبب ديك الضربه اللي جات ليه في الصدر. غراني شافت راجلها تعطل وبدات كتقلب عليه حتى لقاتو طايح في الطريق وميت. ومره اخرى غراني غادي تفقد شخص عزيز عليها بزاف. غراني ما بغاتش تبكي حيت عارفه باللي حياتها ماشي عاديه. دازت سنين على الواقعه. وواحد النهار جا واحد الدري صغير تالف في الغابه وقف قدام الدار ديال غراني. هاد الوليد سميتو سايمون سلندرمان، ووالديه تلفوا عليه في الغابه. ملي شافتو رحبات بيه ودخلاتو لدارها وعاش معاها. ربما يمكن تسولوا على والديه ولكن يمكن كروسو خرجات فيهم وقتلتهم. المهم الدري عاش مع غراني وبنتها انجلين، وملي كبروا بغاو بعضياتهم. ولكن واحد النهار كلب كحل في الغابه غادي يعض انجلين، وهنا غادي تنتقل ليها اللعنه. المهم هما ما داو وما جابوا، تزوجوا وولدوا بنت سماوها سلاندرينا. غراني كانت كتبغي سلاندرينا بزاف وهادشي اللي خلاها تعطيها واحد الدميه اللي على شكل دب. وملي وصلت سلاندرينا 14 عام بدات اللعنه كتبان على ماماها انجلين، وسايمون حيت معاشر معاها ولا رقيق بزاف حيت اثر هاد اللعنه ولا كيبان عليه. اما سلاندرينا وماماها انجلين فولاو اشباح وبداو كيصيدوا بنادم وكيتربصوا به في الديور المهجوره. ومره اخرى غراني كتفقد عائلتها. وفي واحد الليله حسات غراني باللي الروح ديال سلاندرينا كتقلب على داك الدب الصغيور ديالها، وهي تمشي للمدرسه اللي كانت كتقرا فيها سلاندرينا وحطاتو في واحد القسم. وملي ماتت سلاندرينا بدات غراني كتقوم بواحد العمليه، بغات ترجع راجلها للحياه وبدات كتطلب المساعده من واحد الدري سميتو ليف اللي هو الخطيب ديال سلاندرينا. هاد ليف كان شخص عادي ومازال ما ولاش مصاص دماء، وكان كيدير خدمته في واحد المختبر خاص. وبداو كيحاولوا هو وغراني باش يرجعوا غريمبا، ولكن واخا رجعوه كيبان بحال احياء الاموات. غراني فكرات تديه لواحد الطبيب قديم مهجور كاين في بلغاريا، وتماك ولات غراني حتى هي وحده من الاحياء الاموات. وقررت باش ترجع لرومانيا وتقلب على الدفتر ديال اليوميات ديال سلاندرينا وتجيب داك الدب الصغير ديالها. ولات غراني كدير نصيبات في دارها باش تصيد اي واحد كيدوز قريب ليها. غراني ورثات داك الحماس ديال انها تلعب قاشقاش تحل الاحجيات من الوالد ديالها، وقتلات وعذبات بزاف ديال الناس بالعصا ديالو حيت كانت كتحس بلي بحال دوك الناس راهم عديان ديالها وعارفين السر ديال سلاندرينا. غراني عرفات بلي الدفتر ديال اليوميات سلاندرينا في خطر الا بقى في الدار. داكشي علاش داتو عند غريمبا في بلغاريا باش تحميه مزيان، وتماك بدات كتحاول ترجع العائله ديالها. اذا اخوتي كانت هذه هي القصه الكامله ديال لعبه غراني. كنتمنى ان القصه عجباتكم، وما تنساوش الا بغيتوا مواضيع نناقشوها في المستقبل خليوها لنا في لي كومونتير، وما تنساوش تشوفوا الحلقات السابقه والحلقات الجايه ان شاء الله. السلام عليكم.